زي ما اتعودتوا معايا المنيو الأسبوعي لكل أسبوع وصفات بنبدأ بيها الأسبوع بتكون مجرد أفكار بنجهزها علشان نكون جاهزين لوصفات الغداء. يعني بديكي 7 أفكار لأسبوع كامل للغداء، تختاري منهم اللي يعجبك بقى وتظبطي أمورك زي ما انت عايزة. والأفكار بتبقى وصفات، هنا هتبقى ملخص للوصفة، لكن الوصفة هسيبها لكم كاملة في صندوق الوصف وهو اللي جنب الفيديو على طول. معاكم هلا ابو بكر. لو عجبكم الفيديو لايك وشير، وتعالوا نبدا باول وصفه وهي زنجر الدجاج. طبعا كلنا بنشتريه من بره. هنعمله ازاي؟ هنجيب صدرين من الفراخ. هبتدي اقطع الفراخ قطع متوسطه بس تكون محمله يعني شويه. خلاص، تعالوا بقى نتبل الفراخ دي. كوبايه ونص من الحليب و4 معالق كبار من الهوت صوص، ومعلقه بصل باودر، توم باودر، بهارات فراخ، فلفل وملح. هسيب التتبيلة دي في الفراخ ساعة، مش ساعة، لا يوم كامل، يعني ليلة كاملة من المفضل. لو مستعجلين ممكن يبقى ساعتين بس. خلاص، بس مش أقل من كده. بعد كده بقى تعالوا نحضر الخليط اللي هنحط فيه الفراخ. هو خليط الدقيق، هو عبارة عن كوبايتين كبار من الدقيق وبصل باودر وتوم باودر وبابريكا وبهارات فراخ وفلفل اسود وملح، نفس البهارات اللي عملنا بيها الفراخ. خلاص كده، هبتدي بقى اخد الفراخ من الخلطة واحطها في الدقيق عندي، وبعد كده ادوس عليها كويس قوي في طبقة الدقيق وارجعها تاني للخلطة، وارجعها تاني بعد كده للدقيق. خلاص، في زيت غزير بقى على النار هنزل بالفراخ كده تدريجيا. يعني 10 دقايق ربع ساعة بالكتير تكون الفراخ مستوية من الجنبين كده واخدة الكفر الحلو ده. بس نخلي بقى بالنا ان النار الزيت لازم يبقى سخن جدا. هطلعها على مناديل مطبخ واسيبها كده تتصفى، وتعالوا نعمل بينا الرز. في حل على النار هنزل بالبصلة، واول ما لونها يبقى ذهبي فاتح هنزل بالبصل البودر والثوم البودر ومكعب مرق وبابريكا وكركم. هقلب كويس جدا. بعد كده هحط 3 معالق كبار من الكاتشب، وهضيف كمان عليهم معلقتين كبار من عسل النحل، بيدي طعم خرافة. وبعد كده هضيف المية المغلية، وبعد كده هنزل بالرز البسمتي. هنا انا مستخدمة ربع كيلو من الرز البسمتي. هقلبهم كويس وهوطي عليهم وهدي بعد ما يتشربوا، طبعا معاملة الرز العادي جدا. وبكده نكون عملنا استريبس الفراخ. عملت معاكم الاستريبس وكمان الرز. كمان هتلاقوا في الوصفة صوص حلو جدا نقدر نضيفه على الاستريبس من فوق، هيكون موجود في الفيديو الكامل ان شاء الله. تعالوا نشوف الوصفة اللي بعد كده ايه. كباب الحلة. طبعا الأكلة دي كلنا بنحبها وكلنا بنحب ناكلها بره كمان، مع ان هي بسيطة جدا وتتعمل في البيت بمنتهى البساطة والسهولة. طاسة عندي على النار وهنزل فيها بمعلقة من السمنة ونص كيلو من اللحمة متقطعة صغير. طبعا الطاسة تكون سخنة جدا. هقلب كويس لحد ما اللحمة تاخد اللون البني من كل ناحية. بعد كده هنزل ب3 بصلات متقطعين شرايح. أول ما البصل يدبل هبتدي أضيف معلقة من الدقيق وأقلب كويس. بعد كده بقى هضيف بهارات اللحمة والبابريكا والفلفل الأسود. هقلب كويس قوي. بعد كده هضيف كوباية من المية المغلية طبعا. أول ما المية تتشرب هضيف بعدها تاني ميه. يعني انا مش بضيف الميه مره واحده، انا بضيف الميه كوبايه في كوبايه او نص كوبايه في نص كوبايه لحد ما اللحمه عندي تستوي. هضيف حوالي 4 5 مرات ميه، تكون طبعا مغليه عشان ما نعيدش سوى اللحمه من الاول. بعد كده هحط لها الملح بتاعها وهتكون جاهزه بالجمال ده. وكانت كباب الحله دي تاني وصفه معانا. تعالوا نشوف تالت وصفه ايه. الفطير الشرقي. الفطيرة دي حلوة جدا وسريعة وسهلة، واقتصادية طبعا، ما فيهاش لحوم ما فيهاش حاجة. تعالوا نشوف عملناها ازاي. بجيب عندي لفة من الجلاش، وبجيب عندي كوباية من الحليب، والحليب هنا هيكون دافي. هبتدي بعد كده اضيف معلقة من السمنة ومعلقة من البيكنج باودر وفلفل اسود وملح. هنقلب الخلطة دي كويس قوي. بعد كده هنجيب كيس بلاستيك ونبدأ ناخد ورقتين من الجلاش ونشربهم وندهنهم كويس قوي بالخلطة اللي انا عملتها، ورقتين في ورقتين لحد ما اوصل لنص لفة الجلاش. بعد كده هضيف بقى الخضار بتاعي، وهضيف الجبنة الموتزاريلا والزيتون. طبعا نقدر نستغنى عن الطماطم المتقطعة علشان مش عايزاها تعجن جوه الكيس او جوه الفطير يعني. تمام. بعد كده بالكيس كده زي ما انتم شايفين ببتدي اخد الحروف اتنيها كده على بعضها، آه عشان يعني اقفل على الحشوة كويس. وطبعا بعد ما هتني الحروف دي كويس كده وهضغط عليها، هبتدي اجيب الخلطة بتاعتي واشرب تاني او ادهن تاني الحروف اللي انا قفلتها. تمام، هو ده اللي هيخليها لي مورقه مش تكون معجنه. في صينيه بقى كبيره مدهونه سمنه كويس قوي هبتدي اخد الفطيره بتاعتي كده، واقفل الكيس على الصينيه زي ما انتم شايفين كده بالظبط، وهقلب الفطيره. طبعا واخدين بالكم ان الكيس عندي هنا مسهل عمليه القلب بتاعه الفطيره.
خلاص كده تمام. هبتدي اجيب بعد كده بقى بضايه عليها فلفل اسمر وملح، وهحطها على وش الفطيره عندي، ادهن بيها الوش يعني. بعد كده احط نفس الخضار اللي انا حطيته، لو حابه احط طماطم مفيش مشكله. هدخلها على الفرن بقى ربع ساعة في الرف الوسطاني على درجة حرارة وسط، هتكون طالعة بالجمال ده. وبعد كده هطفي عليها، اشغل الشواية 5 دقايق. خلاص كده هتكون تمام جدا، جاهزة معانا. تعالوا نشوف الوصفة اللي بعد كده. الوصفة اللي بعد كده هتكون فاهيتا الفراخ. الفاهيتا دي أكلة حلوة جدا، كلنا بنحبها، بناكلها برضو في المطاعم، بس كتير مننا بيستطيع يعملها في البيت مع انها منتهى البساطة والسهولة. عندي نص كيلو من اللحمة الشرايح، عليهم معلقة كبيرة من خل، معلقة كبيرة من البابريكا، معلقة كبيرة من الكزبرة، معلقة كبيرة من الكمون والملح، فلفل وتوم وبصل بودر طبعا، معلقتين كبار من الزيت. هحط الخلطة دي كلها على اللحمة واقلب كويس قوي. يا ريت اسيبها ليلة في التلاجة، ولو مش هسيبها ليلة يبقى ساعتين على الاقل. في طاسة بقى على النار هنزل ببصلتين متقطعين شرايح، بعد كده هضيف اللحمة واقلب كويس قوي. بعد شوية لحد ما اللحمة تاخد لون كده من كل الجهات، هضيف 2 معلقة كبيرة من الصويا صوص. بعد كده بقى هسيبها تستوي على نار متوسطة كده، وبعد كده تكون اللحمة استوت. هضيف بعد كده الفلفل الألوان وهقلب كويس، يعني 5 دقايق بالكتير هطفي، يعني هنا مش عايزة الفلفل يستوي. خلاص تعالوا نشوف الأكلة اللي بعد كده معانا ايه، وهي التشيكن الفريدو. طبعا انتوا واخدين بالكم ان انا مركزه لكم شويه على اكلات المطاعم، خلاص اعتبروا ده منيو الاكلات المطاعم مثلا. تعالوا نشوف عملناها ازاي. عندي طريقة سهلة وبسيطة، هي ربع كيلو من صدور الفراخ هقطعه شرايح، وبعد ما اقطعه شرايح هقطعه مكعبات. في حلة على النار هحط معلقتين من الزيت، بعد كده هضيف الفراخ واقلب كويس قوي، وهضيف ربع كيلو من المشروم وهقلب برضو. انا عايزة هنا الفراخ تستوي 3/4 سوا، مش اقل من كده. في حلة تانية هكون بسلق المكرونة، هشوح المشروم كويس مع الفراخ، بعد كده هنزل بلتر كامل من الحليب، يا ريت يكون كامل الدسم طبعا. بعد كده هضيف معلقتين كبار من الدقيق واقلب كويس قوي. اول ما القوام يتقل معايا هبتدي احط الجبن بتاعتي، خلاص، وهظبط الملح والفلفل الاسود. بعد كده طبعا هتكون المكرونه عندي مسلوقه، هحطها مع الخليط اللي انا عملته بتاع الحليب والمشروم. آه، حوالي 5 دقايق يعني كده، تاخد لها كده غلوتين 3. زي ما قلنا المكرونة عندي كمان أنا مستلقاها سلقة كاملة، يعني سلقاها 3/4 سوا، علشان عاملة حسابي إن أنا هحطها في الصوص دوت، وهتاخد لها كام غلوة كده لحد ما تستوي، يعني غلوتين 3 مش أكتر. تمام. بعد كده أنا كمان بضيف على الصوص بتاعي قبل ما احط المكرونه جبن. عندك بقى موتزاريلا، عندك شيدر، اي رومي، اي جبنه عندك حطيها. ضفت عليها المكرونه زي ما انتم شايفين كده، هبتدي اقلب كويس، هسيبهم مع بعض على النار كده حوالي 5 دقايق بالكتير، هتكون المكرونه عندي جاهزه ومستويه. جربوها واوعدكم ان هي هتكون حلوه جدا، هتعجبكم جدا جدا، وهتكون احلى من اي حته اكلتوها فيها. وطبعا عارفين كلنا هي بتتكلف كام بره، فاحنا عملناها بمنتهى البساطه في البيت، وتكلفه تقريبا تكاد يعني الربع. وهنعمل كميه كبيره طبعا، مش هنعمل طبق واحد من اللي بناكله من بره. خلاص تعالوا نشوف الوصفه اللي معانا بعد كده ايه، وهي الجمبري المسلوق. الجمبري المسلوق ده اكله حلوه كده متكامله سريعه كده، نقدر نعملها واحنا مستعجلين، في نفس الوقت بتدينا طعم روعه وبناكل جمبري. تعالوا نشوف عملناها ازاي. معلقتين كبار في الحله كده زيت، وبنزل ببصلايه مقطعه مكعبات، هشوح البصلايه لحد ما تدبل. بعد كده هنزل بفلفل رومي متقطع طبعا مكعبات، هقلبهم كده مع بعض لحد ما يعني 5 دقايق. بعد ما اضيف الفلفل هضيف بعد كده معلقه كبيره من الثوم المفروم واقلب. اول ما ريحه الثوم تطلع بعد كده هضيف 3 طماطمات او شويه طماطم يعني متقطعه مكعبات صغيره. طبعا انا هسيب لكم كل حاجه بالتفصيل في صندوق الوصف. تمام. هقلب كويس بقى قوي وهدي النار لحد ما الطماطم كده تدبل شويه. هضيف كرفس، وبعد كده هضيف البهارات اللي هي بابريكا وكمون وكزبره وفلفل اسود. هقلبهم شويه لحد ما يتبلوا مع بعض. بعد كده هنزل بالجمبري وهقلب كويس مع الخضار 5 دقايق بالكتير. اول ما لون الجمبري يغير هبتدي بعد كده اضيف عليه شويه من الميه المغليه على حسب بقى حجم الشوربه اللي انا عايزاه، وبعد كده شويه من الملح. خلاص كده. بعد كده بقى هبتدي اطلع الجمبري على جنب، والشوربه الحلوه دي بالخضار اللي فيها كله هيتضرب بالهاند بلندر او بالخلاط، هيدينا اطعم واحلى شوربه بجد، حاجه رهيبه. طبعا هنقدمه جنب الرز والشوربه. سهل بسيط قوي خفيف قوي، كمان في الحر اللي احنا فيه دوت ما بياخدش معانا وقت، وبيكون جاهز ومتحضر معايا. وكده عملت معاكم الجمبري المسلوق، جربوه هيعجبكم جدا. يمكن في ناس بتستغرب من الجمبري المسلوق ده،
بس هي اكله ممتازه. تعالوا نشوف بقى الاكله اللي بعد كده هتكون ايه. هي السجق اللي احنا دايما بنشوفه بره كده، وليه ريحه حلوه وشكل حلو وطعم حلو، وربنا بيبقى بيبارك يعني في ارزاق الناس دي. ربنا يبارك لهم دايما. احنا هنعمله في البيت بقى بنفس الطريقه وبنفس الطعم اللي هيطلع بره. تعالوا كده نشوف عملناه ازاي. طاسه على النار، هحط معلقتين كبار من الزيت وهنزل بالسجق، هشوحه كويس قوي. وبعد كده اخرج السجق من الطاسه في طبق خارجي يعني كده، بعد ما يكون اخد لون كويس قوي واستوى تقريبا يعني حوالي نص سوا. بعد كده هنزل بمعلقتين كبار من التوم المفروم لحد ما الريحه بتاعت التوم تطلع. هنزل بطماطم متقطعه واسيبهم على نار هاديه لحد ما تتسبك. بعد كده هضيف معلقه من الكاري، معلقه بابريكا، بصل باودر، توم باودر، فلفل اسود، كمون. هقلب كويس قوي شويه كده، وبعد كده هضيف ايه؟ السجق على الخلطه دي. هسيب السجق في الخلطه لمده 10 دقايق. بعد كده هضيف الملح، وهضيف كمان الفلفل الرومي. الفلفل الرومي هنا ما بيكونش مستوي قوي. 5 دقايق وهطفي عليه، وبكده يكون عندي جاهز. وبكده أكون عملت معاكم 7 وصفات، خدنا منهم 7 أفكار جديدة للغدا. بنحضر كده الغدا اللي يعني في أول الأسبوع كان نجيب ورقة وقلم ونشوف هنعمل إيه طول الأسبوع. وده على فكرة بيسهل علينا مجهود ووقت كبير جدا بنضيعه، واحنا كل يوم هنفكر نعمل ايه وبعد كده ننزل نشتري الطلبات. انا عن نفسي بعمل كده، بجهز نفسي بورقه وقلم كده قبل بدايه الاسبوع، واكتب الاكلات اللي هعملها طول الاسبوع واجهز طلباتها وتكون موجوده عندي، وعلى طول اقوم اعمل الغدا. وده طبعا بيوفر علينا وقت كبير. زي ما انتوا عارفين طبعا الايام الجايه هتبقى مدارس ودروس ومشغولين على طول وعايزين حاجه سريعه. فعلشان كده جربوا ان انتوا تعملوا كده، وتجيبوا ورقة وقلم وتكتبوا كل طلباتكم وتجيبوا اللي هتعملوه كله في الاسبوع ويبقى عندكم جاهز كمان. وصلنا لنهاية المنيو والفيديو بتاعنا، يا رب يعجبكم. كنت معاكم هلا ابو بكر. من فضلكم لو عجبكم الفيديو لايك وشير، ولو كنتوا اول مرة بتشوفوني وبتشوفوا قناتي على اليوتيوب يشرفني جدا اشتراككم في القناة. واقول لكم مع السلامة.